يعني بعد ما العجله مشيت والمكنه طلعت قماش، جوزيه جوميز اسمه جوميز يضرب كرسي في الكروب ويخلي النتيجه تقف تاني، وخساره من سموحه بدون اي داعي، يعني مش في وقتها. انت داخل على نهائي الكونفدراليه والمفروض يبقى مزاجك عال واللعيبه مركزين، لكن انت جيت يعني لا منك ريحت اللعيبه ولا منك ريحت الجمهور ولا منك انت ارتحت، وطلعت في الاخر تقول ان انا اتحمل الخساره. وبعدين انا يعني ما بفرحش بكلمه المدرب اللي كل شويه اتحمل الخساره، خساره في خساره في خساره، يبقى انت السبب في اللي بيحصل. المفروض ماتش مضمون، المفروض تروح وانت نفسيا مرتاح، المفروض تسافروا وانت معنويا لعيبتك مطمنه فايزين وانت جمهورك غالب. لكن انت تروح تسافر وتخسر ماتش بدون اي داعي، تلعب بتشكيل عمر في حياتي ما شفته، وبعد كده ما انت نزلت زيزو ونزلت فتوح ونزلت دونجا. يعني انا مش عارف يعني كان ايه اللي يمنع لما كنت تلعب بالفرقه؟ ما فيش حد يا جماعه بيضغطك في مصر جامد يا جماعه، عشان نبقى متفقين يا جماعه. الدوري بتاعنا دوري يعني سكه، يعني انت ما بتلعبش فرقه ضغط اللي هتموتك، بالعكس انت لو مش فايق او حد ضربك في الدوري المصري يبقى العيب فيك. انت لازم تبقى انت جامد، لازم في التحاماتك تبقى انت قوي، لازم يبقى عندك احترافيه وتعرف تقف وتعرف تلعب اي ماتش ازاي. مع احترامي زي انت يا جوميز هتريح يا عم ماشي، لا منك ريحت، بس العب باللعيبه بنفس الاماكن، عندك دكه بدلاء ثانيه جامده جدا. ده احنا بنقول الدوري المحلي عندنا وفره في اللاعبين، لكن في بطوله افريقيا المشكله فيها. اه انا معاك ان انت مريح بعض، بس اكسب، انزل العب بطريقتك وريح بعض اللعيبه يا عم. اضمن المباراه، اخطف المباراه وبعد كده ابدا ريح. ما تلعبش في الاساس في كله، يعني ما تلعبش في التشكيل كله، يعني تلعب في جزء مثلا باثنين ثلاث لعيبه، لكن التشكيل كله ما تلعبوش. يعني لا المسلوسي بيلعب، لا اسمه ايه ده كمان يا جماعه، لا فتوح بيلعب، يعني انت لا الزناري في حاجات ما بتحصلش مع احترامي الشديد. حتى لو بصيت مريح مريح نبيل عماد دونجا، مريح زيزو، مريح، يعني مش ممكن انت مريح الفرقه كلها كده مع احترامي الشديد. فانت هتكسب ازاي؟ هتقول لي يا عم بعض الجماهير، انا عارف الجمهور زمالك بيفهم كوره، طب يا عم احنا لا خايفين على الاصابات، يا عم ما لناش حاجه، ينزل بس على الاقل يلعب لعيبه في اماكنها. يعني محمد شحات يلعب باك رايت، انت شفتوها دي في الدنيا؟ هل ينفع محمد شحات يلعب باك رايت؟ يا عم هقول لك على حاجه، العب انت لعبت محمد شحات ليه؟ عمر جابر ما يلعبش ومحمد شحات كان راح في نص الملعب وريحت نبيل عماد دونجا، ليه نزلت ده؟ وقع كان ممكن يروح فيها. زيزو نازل بيلعب في نص الملعب في العمق في الخناق في الزحمه. زيزو ما بينفعش على فكره، بس عشان يبقى بتي في، زيزو لعيب بدني لعيب صحه وما بيتالقش غير في الجهه اليمين بس، ما عندناش غيره في اليمين ومالوش غيره في اليمين. يعني احمد حمدي كان بيلعب شويه، بعدين سيف جعفر اللي ما بيلعبش بقاله فتره، موتيابا وديته هنا، ناصر منسي يا جماعه لازم يمشي يا جماعه، ناصر منسي ده في عرض النبي بالخالد دي لازم يمشي. احنا في بعض اللعيبه انا عارف ان ايقاف القيد ان شاء الله يتشال وندفع الغرامه اللي المستشار لبسنا فيها، بس في لعيبه لازم تمشي بقى يا جماعه. اول ما نفك القيد ان شاء الله يا رب كده ان شاء الله ونفوز في ماتش الذهاب، لازم في لعيبه كده بعد نهائي افريقيا، نهائي الكونفدراليه، في بعض اللعيبه لازم تمشي، لازم وربنا لو ببلاش ابقى انا كسبان. انا عندي القايمه بتاعتي تبقى ناقصه ولا يبقاش فيها لعيبه ما تلاقيش باسم نادي الزمالك يا جماعه، مع احترامي في لعيبه كده لازم تمشي لازم. فانت داخل عندك يعني انت لعبت بزياد كمان، مع احترامي ما اقطعنيش، ما فيش لعيب في نادي الزمالك امبارح بسبب اللخبطه اللي انت عملتها دي كان كويس، ما فيش لعيب في نادي الزمالك امبارح كان حلو، ما فيش ولا لعيب في نادي الزمالك امس قدام سموحه كان لعيب. ليه؟ بسبب الدربكه اللي انت عملتها يا عم جوميز، دربكه. وتلاقي تقول انك انت، انا اسف في اللفظ، انا مش عارف ادي انت انطباع عني كويس. يعني انت جيت لخبطت ليه؟ لخبطت ليه يا عم؟ لا انا عندي بدايل، اجيب واحد هنا، الواحد هنا، واحد هنا، اريح بعض اللعيبه، اريح ممكن زيزو، اريح نبيل عماد دونج، اريح كل لعيب في كل خط مثلا من اللعيبه الجامده المؤثرين، واشوف لقيتني محتاج انزله من بدري اخلص الجيم، او ابدا بيهم اخلص الجيم واطلع. لكن انت اللي انت عملته امبارح ده انا اسف يعني سمك لبن تمر هندي. انا عارف انك طلعت تتحمل المباراه، لكن وبعدين ايه اللي هيفيدني بعدين تتحمل المباراه؟ فيعني خساره بدون اي 30 لازمه وفي وقت مش مقنع تماما انك انت تخسر فيه يعني. المهم ان شاء الله رب فريقنا ان شاء الله مسافر ان شاء الله يرجع، هنلعب فرقه صعبه جدا. الجمهور المغربي على الارض جمهور جميل جدا وجمهور صعب بيشجع بحراره، نهضه البركان من الفرق الثقيله، لكن ان شاء الله مش عايزين تاليف في مباراه الذهاب، مباراه يوم الاحد لازم ما يبقاش فيها تاليف، الرجاله واقفين في الملعب صح، يبقى محضر سيناريو. هلا يعني امبارح حتى كمان كنا نفسنا نشوف يا جدعان الواد ابراهيم، الواد سامسون، لكنه لعيب كبير ولازم يلعب، ده الواد بتعتمد عليه يعني 100%، يبقى هو ده الاساسي بتاعك، ده محطتك، ده الواد ده لعيب جامد جدا لو استغليناه اقسم بالله لعيب كوره. هو تخن من القعده الواد ده لو خس وربنا يكسر الدنيا، لعيب انا عارف امكانياته واثق فيها زي ما واثق فيكم انكم الجمهور بتفهموا. الواد ده لعيب محطه، بيقدر ينزل، بيقدر يلعب بشماله بيمينه بيلف محطه، بيروح هنا ازاي، بيلعب جماعي كويس جدا، مش اناني
بيفكر في الفريق مش بيفكر في نفسه، لعيب كبير. فانت بقى محضر ايه؟ هل هتلعب دفاع منطقه وتلعب مرتدات هناك، وده طبيعي عادي ممكن تعمله، بس كان لازم تتقنه، كان لازم ممكن تلعب جزء من المباراه دي اللي هتطبقه هناك، ازاي تقفل وتلعب على المرتدات، ولا هتفاجئ نهضه بركان وتخطف. بس انت خلي بالك، انت هتلعب خصم قوي، مش خصم زي دريمز اللي ما كانش خصم من الاساس. فاوعى هزيمتنا للدريمز هناك بالثلاثه تبقى انت، لا بالعكس، ده انت هتلعب قماشه ثانيه خالص، هتلعب لعيبه، هتلعب شراسه، هتلعب فرقه محترمه جدا. المهم اذا عجبك الفيديو اشترك كومنت. سلام عليكم.